شوفوا الزبط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد. النهاردة حبيت افرجيكم الطيور بتاعوتي دول الدجاجات. انا طلعتهم من تحت امهم، يعني تقريبا رقد فرختين او دجاجتين، فيهم بلدي فيهم مسكوفي، قصدي سوري عفوا في الكلمة، بلغاري. وهذا الديك، هذا الديك اللي بيحكوا عنه برجلين طويلة. وفيهم طيور ديك بلغاري، الديك ده بلغاري. وهذه الفرخة بلدي. وهذه الفرخة أمرجبة. وهذا الديك النمرود. خلينا نشوف